السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهاردة إن شاء الله بناء على طلباتكم كنتوا طلبتوا مني طريقة عمل بلوفر أولادي أو بناتي. اتطلب مني بلوفر لعمر 3 سنين وعمر 5 سنوات. أنا هوريكم النهاردة إزاي نعمل بلوفر بصدر مربع لكافة الأعمار، سواء من عمر يوم أو طبعا أي عمر حتى للبالغين. هنشتغل الصدر المربع وهنشوف الطرق اللي هي نقدر نقسم بيها الصدر المربع لأي فئة عمرية. هشتغل معاكم النهاردة بلوفر إن شاء الله لسن من يوم ل3 شهور، وهوريكم إزاي تشتغلوا لأكتر من عمر طبعا وأي فئة عمرية. أول حاجة هنعتمد عليها طبعا إحنا هنستخدم معاكم النهاردة صوف متوسط السمك زي ما إحنا شايفين، وهستخدم معاكم إبرة رقم 4 ملم، وطبعا هنستخدم الماركر أو العلامات والمقص بتاعنا والمتر عشان نشوف المقاسات بتاعتنا، وهنستخدم كمان الجدول الخاص بمقاسات الطوابق، لان الصدر المربع احنا بنبدأ فيه عدد سلاسل البداية بتعتمد على محيط الراس او دوران العدد المقاس اللي هو الخاص بدوران الراس للشخص اللي هنعمله البلوفر، سواء طفل او شخص بالغ. بالنسبة النهاردة هنشتغل السن من يوم ل3 شهور. محيط الراس او دوران الراس عند الطفل او الطفلة بيبدأ من 33 سنتي حتى 36 سنتي، يعني عمر يوم هنستخدم 33 سنتي، عمر 3 شهور هنستخدم 36 سنتي. هنشتغل ونبدأ شغلنا، بس قبل ما نبدأ شغلنا هشرح معاكم بس تقسيمة الصدر المربع. بسم الله الرحمن الرحيم. الصدر المربع احنا بنبدأ زي ما اتفقنا بعدد سلاسل بداية. عدد سلاسل بداية بتعتمد على السلاسل اللي هنعملها، بتعتمد على محيط دوران الراس. اتفقنا ان السن اللي هنستخدمه النهاردة هو من يوم ل3 شهور. اللي هنستخدمه النهاردة 33 سنتي. ناخد اللي هو اصغر مقاس عندنا 33 سنتي. 33 سنتي ده دوران الراس. دوران الراس دوت اول حاجة هنعملها ان احنا بنبدأ نشتغل مجموعة من السلاسل بما يوازي 33 سنتي. فانا دلوقتي هشتغل مجموعة من السلاسل 33 سنتي. نقول بسم الله الرحمن الرحيم، وهشتغل طبعا هنعمل عقدة البداية ونشتغل مجموعة من السلاسل. مش هقول عدد دلوقتي، العدد بتاعنا هنقوله في نهاية الشغل، لان العدد بيعتمد. انا ممكن اقولك عدد معين تبدأي بيه بس ده مش هيكون صح، لاني انا ممكن استخدم ابرة انت تستخدمي حجم تاني لابرة تانية. الخيط اللي انا هستخدمه، يعني الخيط ده مثلا هو متوسط السمك، استخدمت معاه ابرة رقم 4 وممكن استخدم معاه ابرة رقم 3 او 2 فحسب الابرة اللي هتستخدميها. ممكن الخيط اللي هو زي اليز اللي هو جنجا ده زي ما احنا شايفين الفتلة بتاعته سميكة، ببدأ معاها الخيط الابر ده بستخدم ابرة معاه من 4 او 4.5 او 5 او 6 كمان، وممكن نوصل ل8 مليمتر من الابر لما نستخدم النوع السميك دوت من الخيوط. فعلشان كده انا مش هقدر اديكي عدد معين من السلاسل تبدأي بيه، لان عدد السلاسل زي ما اتفقنا بيتوقف على حجم الابرة، سمك الخيط، طريقة مسكة ايديكي للخيط نفسه، فبالتالي هتختلف المقاس من المقاس اللي انا بعمله او غيري بيعمله. فعشان كده مش هندي عدد سلاسل معين، فهنشتغل زي ما اتفقنا عدد سلاسل بما يوازي 33 سنتي. هكمل طبعا السلاسل بتاعتي لغاية ما اوصل ل 33 سنتي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده زي ما احنا شايفين انا اشتغلت سلسلة بمقاس 33 سنتيمتر. هنقيس دلوقتي الصفر بتاعنا في بداية الشغل، نوصل ل 33 سنتيمتر. مقاس السلسلة بتاعتي دي طبعا احنا قسنا زي ما احنا شفنا دلوقتي بالسنتي، ما قسناش بعدد السلاسل، بس عدد السلاسل معايا بقى 48 سلسلة بسمك الخيط دوت بحجم الابرة اللي احنا استخدمناها دي. معايا 48 سلسلة. هبدأ اقسم تقسيمة الصدر المربع بتاعي على اساس ال 48 سلسلة. 48 سلسلة في 3 طرق لتقسيم الصدر المربع، والثلاثة صح 100%، يعني احنا ممكن نستخدمهم او نستخدم اي طريقة منهم، طبعا هنقسمها حسب ما احنا حابين. اول طريقة ان انا بمسك ال 48 سلسلة بقسمهم على، طبعا دي رقم 1 والله 1، 48 سلسلة على 4 اللي هم 4 جوانب، الكتفين والوش والظهر، هيديني 12 سلسلة لكل اتجاه. الطريقة التانية ان انا بقسم 48 سلسلة على 4
اديني 12. ال 12 دول انا طبعا عندي 4 زوايا، يعني كل جنب منهم 12 سلسلة. هاخد من الكتفين، من كل زاوية في الكتفين، يعني هاخد من كل كتف سلسلتين. يعني هخلي الكتف مثلا بالشكل دوت. هنعتبر انا عندي دوت، نقرب شوية، نعتبر ده الامام، امام ده الوش بتاع البلوفر. هياخد مني 12 سلسلة، بس انا مش هكتب دلوقتي 12، نكتبهم هنا 12 سلسلة. والظهر كمان هيكون 12 سلسلة، طبعا متقسم على 2، لو هنقسمهم بالشكل ده يبقى 6 و6. الجنب هيكون 12، الكتف التاني هيكون 12. هاخد من كل كتف سلسلتين، سلسلة هديها للخلف وسلسلة هديها للأمام، ومن الكتف دوت هاخد سلسلة للخلف وسلسلة للأمام، يعني هاخد سلسلتين من هنا وسلسلتين من هنا. يبقى ندي هنا 2 بقوا 14، اخدت من هنا واحدة ومن هنا واحدة بقوا 2، ومن هنا كمان واحدة ومن هنا واحدة بقوا 2، يبقى 14. وهناخد طبعا من هنا واحدة ومن هنا واحدة، يعني خدنا من كل واحدة فيهم 2. اذا اصبح العدد عندي 10، واصبح ده 10. بالشكل دوت انا هشتغل بقى الكتف بتاعي هيكون 10 سلسلة لكل كتف، و14 سلسلة للخلف و14 للامام. بالنسبة طبعا لما نقسم الخلف هيكون 7 و7. لازم يكون عدد صحيح، لو معيش عدد صحيح يا اما بزود رقم او بقلل رقم من العدد السلاسل اللي معايا. دي الطريقة التانية. الطريقة التالتة ان انا بقسم ال48 على التلت. كل يعني الامام هياخد تلت، والخلف هياخد مني تلت، والاكتاف او الكمام الكتف طبعا الاتنين كتف هياخدوا تلت. يعني التلت بتاع الاكتاف هيكون متقسم على مرتين، على 2 طبعا، تلت على 2. اي طريقة من الطرق دي صحيحة. طبعا اتفقنا ان اللي بيتقسم معانا هو عدد سلاسل البداية. عدد سلاسل البداية جبتها منين؟ جبتها من دوران الراس للشخص اللي هشتغل له البلوفر او الجاكيت او بلوزة، اي حاجة احنا حابين نشتغلها بالصدر الدائري، سوري الصدر المربع. الصدر الدائري احنا بنبدأ التقسيمة بتاعتنا بعد ما بنخلص الشغل بتاع الصدر كله، ونوصل لطول الكتف اللي احنا محتاجينه، ونشوف كمان نص دوران الصدر او نص دوران المحيط الصدر اللي احنا محتاجينه، فبنقف عنده، بنوقف عنده التزايد. اما الصدر المربع فاحنا بنبدأ بعدد سلاسل بداية، وبنبدأ بنفضل نزود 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 لغاية ما نوصل للعدد بتاعنا اللي احنا محتاجينه. بس التقسيمة بتاعتنا بتكون في البداية زي ما احنا شايفين. الصدر الدائري احنا التقسيمة بتاعتنا بتكون في النهاية بعد ما بخلص التزايد بتاعي كله. فدلوقتي احنا هنبدأ الصدر الدائري بتاعنا ونستخدم الطريقة رقم 1، ان انا باخد عدد سلاسل اللي معايا وبقسمهم على 4. اذا انا دلوقتي هشتغل عدد سلاسل البداية بتاعي 48 سلسلة، قسمناهم على 4، يعني كل ربع من الأربع تربع هيكون عندي 12 سلسلة. انا قبل ما ابدأ طبعا السطر بتاعي هعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وعند ال 12 هحط الماركر بتاعي او العلامة بتاعتي. تاني نعد، لا سوري احنا مش هنعد 12، احنا هنقسم ال 12 الاولانيين لان انا عايزة اعمله بلوفر مفتوح من الظهر او من الامام. فهنعد 6 1 2 3 4 5 6، وبعد كده هعد 12 لان نعتبر دوت نص الظهر مثلا، واللي جاي هيكون كتف من الاكتاف. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وفي ال 12 هنحط الماركر بتاعنا. تاني نعد 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، ونحط الماركر بتاعنا. وهعد تاني 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وهحط اخر ماركر، وهنعد الباقيين 1 2 3 4 5 6 اللي هي بقية ال 12 اللي احنا اتفقنا عليهم في البداية. هنشتغل بغرزة العمود بلفة.
الارتفاع معايا هيكون 3 سلسلة. بسم الله، 1 2 3. وزي ما اتفقنا احنا دلوقتي عرفنا ان احنا دلوقتي بنبدأ الدوران بتاعنا او بداية السلاسل، عدد سلاسل البداية بتاعتنا بنبدأها حسب دوران الراس. يعني مثلا بالنسبة لاختي اللي كانت طالبة مني البلوفر لعمر 3 سنوات او 5 سنوات، محيط الدوران بتاع الراس ل3 سنوات هيكون 48 سلسلة، لل5 سنوات هيكون ما بين ال50 وال51 سلسلة. يعني هتاخدي ال50 يعني 50، لان دي من 3 ل10 سنوات. اذا في سن ال5 سنوات هيكون ما بين الاتنين، يعني ما بين الاتنين. يعني الافضل طبعا انك تاخدي سن اللي هو ال50 سنتي، علشان طبعا انت عارفه ان الصوف بيمط معانا في الشغل. فبالنسبه لل3 سنوات هيكون 48 سلسله للبدايه، و سوري 48 سنتي للبدايه. وبالنسبه لل5 سنوات هيكون 50 سنتي للبدايه. وبتشتغلي سلسله على قد ال 48 سنتي او ال 50 سنتي، وبتقسمي زي ما احنا قسمنا كده بالظبط. بعد ما ارتفعنا 3 سلسله ارتفاع غرزه العمود بلفه، هلف الخيط على الابره واتجاهل طبعا ال3 سلاسل 1 2 3، وهروح للسلاسل الستة بتوعي الاولانيين وهشغل فوقيهم فوق كل سلسلة غرزة عمود بلف. ادي 1 2 3 4 5. رقم 6 هشتغل عمود بلفة وسلسلة وعمود بلف. وفي المرحلة دي هشيل اول ماركر موجود معايا. انا كده عملت الزاوية الاولى، ان في الزاوية السلسلة اللي انا ببقى حاطة فيها الماركر بتاعي، انا بشيل السلسلة الماركر وبشتغل في السلسلة دي 2 عمود بلفة بينهم سلسلة. او لو حابين تشتغلوا 2 عمود بلفة وسلسلتين و2 عمود بلفة في نفس السلسلة مفيش مشكلة، بس عشان هو بلوفر صغير وحجم البيبي خالص، فانا شايفة ان السلسلة يدوب تكون كافية وبس 2 عمود في الزاوية. بعد كده هبدأ اشتغل السلاسل بتاعتي الباقية فوق كل سلسلة بعمود بلفة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وكده وصلنا للزاوية التانية اللي فيها العلامة. هشتغل داخل الزاوية او داخل السلسلة دي عمود بلفة وسلسلة، وتاني في نفس الفراغ او سلسلة عمود بلفة كمان، ونشيل الماركر التاني او العلامة التانية. الشكل ده زي ما احنا شايفين اهو، هيبدأ الصدر بتاعي يقسم روحه زي ما احنا شايفين، هيبدأ ياخد شكل المربع. وزي ما اتفقنا هنشتغل بأي طريقة من الطرق الثلاثة للتقسيمة اللي احنا اتفقنا عليها. دي اول طريقة، والطريقتين التانيين هما وعرفنا ازاي نقسمه كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 عفوا 9 10 11. وفي ال12 العلامة بتاعتنا نشيلها ونشتغل الكورنر بتاعنا او الزاوية الثالثة بتاعتنا. هنشتغل داخل السلسلة 2 عمود بلفة بينهم سلسلة.
ادي عمود وسلسلة، وفي نفس الفراغ تاني هشتغل عمود كمان بلف، وبكمل بنفس الطريقة. هكمل ال 12 وطبعا 11 سلسلة هشتغل فوقيهم عمود بلفة، وفي الفراغ ال 12 هشتغل عمود بلفة سلسلة عمود بلفة في نفس الفراغ، وبعد كده هكمل الست سلاسل. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل دوت انا كملت للزاوية الرابعة. اشتغلت 11 عمود بلفة بعد الزاوية اللي عملناها مع بعض، وبعد كده في الغرزة رقم 12 اشتغلت الزاوية بتاعتي عمود بلفة سلسلة عمود بلفة، وبعد كده اشتغلت 6 غرزة عمود بلفة فوق الست سلاسل اللي احنا كنا محددين. بعد كده هرتفع للسطر او الراوند اللي بعده، وهبدأ التزايد بتاعي، والتزايد بتاعي اساسا هيكون في الزوايا الاربعة. قبل ما ابدأ السطور بتاعتي والتزايد بتاعي، ممكن اقول لكم على حاجة تانية برضك لو حابين تتبعوها. احنا دلوقتي بدأنا زي ما احنا شايفين اهو، بداية الصدر المربع بتاعي هو حدد نفسه طبعا علشان خاطر الزوايا بتاعتي اللي بنشتغل. الصدر المربع بتاعنا بدأناه ب 48 سلسلة. اتفقنا انه كان 33 سنتي، 33 سنتي عملوا معايا 48 سلسلة. قسمت انا اعوذ بالله من كلمة انا، قسمت العدد بتاعي على 4، واشتغلت زي ما احنا شفنا ان انا عديت طبعا لكل اتجاه 12 غرزة او 12 سلسلة. قسمت طبعا الجزء اللي في الخلف طبعا او في الامام، لو حابين تخلوا الفتحة من الامام مفيش مشكلة، 6 و6، وبعد كده 12 12 12 زي ما احنا شفنا. جيت عديت 6 غرز 5 غرز، وفي الغرزة السادسة عملت العلامة بتاعتي، وهنا عديت 11 وفي الغرزة ال 12 عملت العلامة بتاعتي. ممكن نعمل بالطريقة اللي احنا عملت بيها انا دلوقتي كده، وممكن نعمل حاجة تانية، ان انا 48 سلسلة بتوع البداية بزود عليهم 4 سلاسل كمان، وبخليهم هما للزوايا بتاعتي. يعني لما اجي اعد الستة كاملين، وفي الغرزة اللي هي رقم 7 بحط الماركر بتاعي. وهنا بردك بالنسبة للجنب بعد ال 12 كاملين، وفي ال 13 بحط الماركر بتاعي، لان احنا بالشكل دوت بنكون محددين الاربع زوايا او عاملين حسابهم في السلاسل من البداية. ان انا المقاس بتاعي كان 48 سلسلة، انا زودت عليه كمان 4 سلاسل ده للزوايا. ممكن نزود الاربع سلاسل، وممكن نشتغل زي ما انا اشتغلت بالطريقة اللي احنا اشتغلناها دي دلوقتي قدامنا، علشان بس ما يكونش فيه معلومة انا ما قلتهاش وحددتها معاكم. بردك قبل ما ابدأ انا عايزة احدد معاكم حاجة بالنسبة للسن البيبي اللي انا بشتغله. طبعا هيكون محيط الدوران بتاع الصدر هيكون 21 سنتي. بالنسبة لسن ال3 سنين لحبيبتي اللي طلبت مني البلوفر لعمر 3 سنين هيكون 26 سنتي. لسن 5 سنين هيكون 28 سنتي. ده طبعا لما نوصل للمرحلة دي هقولك هي فين وازاي توقفي بقى، امتى توقفي التزايد بتاعك. في المرحلة دي هرتفع للسطر اللي جاي وابدأ التزايد بتاعي. نرتفع 3 سلسلة ارتفاع غرزة العمود بلفة، 1 2 3، وهلف الشغل بتاعي بالشكل دوت. وطبعا انا اشتغلت يعتبر كده فوق اول عمود، هروح للفراغ اللي بعده على طول في حرف الفي، وادخل واشتغل عمود بلفة فوق كل عمود بلفة يقابلني بشكل طبيعي جدا لغاية ما بوصل للزاوية بتاعتي. وطبعا هنلاقي ان عدد الاعمدة بتاعتنا هيبدأ يزيد بالشكل ده. 5 6 كده اشتغلنا ال6. وطبعا انا ما بعدش السلاسل البداية بتاعتي دي الارتفاع، وفي الفراغ اللي في النص اللي احنا اشتغلناه اللي هو مكان السلسلة بشتغل 2 عمود بلفة، ادي 1 وسلسلة وعمود بلفة في نفس الفراغ تاني، يبقى 2 عمود بلفة بينهم سلسلة. دايما في الزوايا بشتغل عمود بلفة سلسلة عمود بلفة. وطبعا زي ما اتفقنا لو هنزود اللي هي الزاوية بتاعتي ممكن نشتغل 2 عمود بلفة 2 سلسلة 2 عمود بلفة. بس الكلام دوت انا لما بكون بشتغل لحد يكون سنه كبير، علشان الزاوية بتاعتي ما يكونش الفراغ بتاعها كبير قوي وباين. وبعد كده ببدأ اشتغل السلاسل بتاعتي او الاعمدة بتاعتي بشكل طبيعي فوق كل عمود عمود بلفة لغاية ما بوصل للزاوية اللي بعدها. زي ما احنا شايفين هنشتغل ال 12 عمود، 1 2 3 4 5 6
6 7 8 9 10 11 12. وكده وصلنا للزاوية بتاعتنا. داخل الزاوية هنشتغل عمود بلفة، سلسلة تاني في نفس الفراغ، عمود بلفة بالشكل دوت فوق كل زاوية. طبعا فوق الأعمدة بشتغل أعمدة زيها، ولما بوصل للزاوية بتاعتي بتكون طبعا باينة قدامنا والفراغ بتاعها بيكون كبير. بشتغل داخل الزاوية عمود بلفة، سلسلة، عمود بلفة. بكمل طبعا الأعمدة بتاعتي لغاية ما اوصل للزاوية الثالثة، وبشتغل فوقيها زي ما اتفقنا، واكمل لغاية ما اوصل للزاوية الرابعة. وبعد كده لما بوصل لنهاية السطر برتفع 3 سلسلة وببدأ السطر اللي بعده. بفضل ارتفع طبعا لغاية ما يزيد معايا الحجم بتاعي ويوصل للمقاس اللي انا هحدده. المقاس اللي احنا بنحدده طبعا نوقف عنده التزايد. انا هتزايد دلوقتي لغاية ما اوصل للمقاس اللي انا محتاجاه. المقاس اللي انا محتاجاه طول الكتف بتاعه هيكون 9 سنتي، وطبعا عرض الصدر بتاعي، الدوران بتاع الصدر كامل هيكون 21 سنتي. هنشوف دلوقتي انا لما اوصل لاي مقاس فيهم، اللي هو سواء ال9 سنتي اللي هم ارتفاع الكتف، هوصل لل9 سنتي وهرجع له. رجعت لكم تاني بالشكل ده زي ما احنا شايفين. انا كمان زودت سطرين على السطر اللي اشتغلناه مع بعض. طبعا زي ما اتفقنا ان انا برتفع في بداية السطر 3 سلاسل، وبعد كده بمشي فوق كل عمود بعمود بلفة زيه. لما بوصل للزاوية بشتغل التزايد بتاعي فيها، يعني بشتغل فيها 2 عمود بلفة ما بينهم سلسلة، يعني عمود بلفة سلسلة عمود بلفة في نفس الفراغ. ودوت اللي بيديني التزايد، لانه بيزود لي في كل اتجاه عمود بلفة. عفوا، يعني بيزود لي في الاتجاه دوت، مثلا في الزاوية دي بيزود لي على المجموعة دي عمود بلفة في البداية، وبيزود لي عمود بلفة في النهاية. وفي كل مجموعة هنلاقي ان احنا بيزيد معانا 2 عمود بلفة، فبالتالي بيزيد معايا المقاس. هقيس معاكم دلوقتي المقاس اللي احنا وصلنا له ونشوف. احنا طبعا اتفقنا في المقاس دوت او السن ده محتاجين 9 سنتي. دلوقتي انا وصلت ل5 سنتي، يعني لسه فاضل لي كمان 4 سنتي، يعني لسه تاني هبدأ ازود في التزايد بتاعي بنفس الطريقة اللي احنا بنشتغل بيها. هي ان انا طبعا برتفع 3 سلسلة من نفس المكان اللي انا واقفة فيه، وبلف الشغل بتاعي للناحية التانية، وببدأ اشتغل فوق كل عمود عمود بلفة زيه زي ما وصلنا لغاية هنا. طبعا بشتغل العمود بلفة ده طبعا هو نفسه، يعني الفراغ بتاع العمود بلفة ده بشتغل فيه العمود بلفة واحد. ولما بوصل للسلسلة، الفراغ المكان اللي فيه السلسلة، بشتغل فوق السلسلة 2 عمود بلفة ما بينهم سلسلة، يعني عمود بلفة سلسلة عمود بلفة في نفس الفراغ بتاع السلسلة. وبكمل طبعا الأعمدة بتاعتي لغاية ما بوصل للزاوية التانية، بعمل فيها نفس الشيء، والزاوية التالتة، وبعد كده الزاوية الرابعة. وبعد كده طبعا برتفع 3 سلاسل تاني، وافضل اكمل السطور بتاعتي بنفس التزايد لغاية ما اوصل للمقاس اللي انا محتاجاه. هكمل لغاية ما اوصل ل9 سنتي وهرجع له. رجعت لكم تاني، وبالشكل دوت اكون خلصت الارتفاع بتاعي اللي انا اشتغلته زي ما احنا شايفين. 1 2 3 4 5 سطور. 5 سطور. هنبدأ نقيس المقاس بتاعنا. اتفقنا ان احنا عايزين لطول الكتف 9 سنتي. بقيس ازاي طول الكتف؟ انا ما بقيس طبعا الكتف من هنا، ما باجيش من النص هنا واقيس. انا باجي لغايه من المكان اللي فيه الزاويه بتاعتي وبقيس الزاويه بتاعتي زي ما احنا شايفين. الصفر بتاعي اهو، وهنا وصلنا للنهايه بالظبط بالملي 9 سنتي. يعني انا بعد ما ارتفعت مسافه 5 سطور بالتزايد بتاعي وصلت لطول الكتف اللي انا عاوزاه. طيب هنشوف ايه تاني يخليني اوقف التزايد بتاعي. اتفقنا طبعا، احنا قلنا ان احنا للمقاس بتاع البيبي 3 شهور بناخد 33 سنتي بنشتغل بيهم عدد سلاسل البداية. وطبعا انا اسفة لما بتلخبط وبقول لكم 33 سلسلة، هي 33 عدد سلاسل البداية بتكون 33 سنتي، يعني مجموعة من السلاسل بما يوازي 33 سنتي. وسن ال3 سنوات 48 سنتي، بشتغل سلاسل على قد ال 48 سنتي. وسن ال5 سنوات بيكون 50 سنتي. دي اول حاجة طبعا بنبدأ بيها، اللي هي متوسط او محيط دوران الراس. ان احنا بنقيس طبعا دوران الراس بالنسبة للطفل او للشخص اللي هنعمل له الصدر المربع
ونبدأ عدد سلاسل بداية على قد بالظبط دوران الراس. تاني حاجة، طول الكتف بتاعي انا هنا للسن اللي هو 3 شهور 9 سنتي، قسنا وطلع معانا بالظبط 9 سنتي. طيب في حاجة تانية عايزين نوقف عندها الشغل، نشوف اذا كنا فعلا هنوقف ولا هنتزايد او هننقص، هنشوف هنعمل ايه. دلوقتي انا عايزة اشوف النص دوران الصدر. نص دوران الصدر 21 سنتي. يعني ايه نص دوران الصدر؟ يعني انا لو قست من هنا زي ما احنا شايفين اهو، من عند الزاوية لعند الزاوية التانية في الامام هنلاقي 21 سنتي، وده طبعا الصدر بتاعي. يعني نص الدوران انا لو جيت طبقت الشغل بتاعي بالشكل ده، هيبدأ يديني الصدر الدائري بتاعي للبلوفر او الفستان او الجاكيت اللي احنا هنعمله. انا لو قست الوش مع الظهر، لفيت طبعا الوش دوت مع الظهر اللي وراه كمان، هيديني 42 سنتي، وده محيط الدوران كامل. لكن انا ما بوقفش طبعا، ما بقيس محيط الدوران كامل، انا زي ما اتفقنا بقيس من عند الزاوية لغاية ما بوصل للزاوية التانية اهي اللي في الوش، وصل عندي 21 سنتي. ده بالنسبة للمقاس اللي هو 3 شهور. بالنسبة للمقاس اللي هو 3 سنوات، هنبدأ عدد سلاسل البداية اتفقنا ان هي هتكون في حدود 48 سنتي، ونحدد على اساسها بقى ال 48 سنتي دول. يعني نجيب 48 سنتي في المتر بتاعنا اللي هي مثلا لغاية هنا ال 40 اهي، و8 هيبقى 48 سنتي بالشكل دوت. هيكون عدد سلاسل البداية بتاعنا في الحجم ده. وطبعا هنعد عدد سلاسل البداية ونقسمه على 4، او نقسمه على 4 وناخد طبعا من كل زاوية غرزة نديها للوش وللظهر، يبقى ناخد من الكتف دوت غرزتين، ومن الكتف ده غرزتين للوش، وبعد كده 2 للوش 2 للظهر كمان. او نقسم على تلت، وكل يعني الوش بياخد تلت والظهر بياخد تلت والكمين بياخدوا تلت مع بعض مقسوم على 2. دلوقتي اتفقنا 3 سنوات بيكون 48 سلسلة. ده دوت عدد او المقاس اللي هو بتاع عدد سلاسل البداية. بالنسبة للارتفاع بتاع طول الكتف، طول الكتف بتاعي هيكون 15 سنتي. يعني انا هنا قست الكتف بتاعي 9 سنتي، بالنسبة لسن 3 سنين هيكون 15 سنتي. عندي نصف دوران الصدر او الوسط الصدر سوري، زي ما اتفقنا هيكون 26 سنتي. يعني انت لما تقيسي تمسكي من الزاوية دي للزاوية دي في الوش لازم تكوني عندك 26 سنتي. ده بالنسبة لسن ال3 سنوات. امتى هتقدري توقفي التزايد بتاعك في المربع بتاعك اللي بتشتغليه؟ زي ما اتفقنا لما توصلي لطول الكتف ل 15 سنتي، وكمان يكون المتوسط او نصف دوران الصدر بتاعك يكون 26 سنتي. هقولك لو نص دوران الصدر اقل مثلا سنتي ولا 2 سنتي هقولك تعملي فيهم ايه. اما بالنسبة لل5 سنوات هنبدأ عدد سلاسل البداية في حدود 50 سنتي. ده عدد سلاسل البداية، واسفة طبعا على خطي. وبعد كده طول الكتف هيكون 17 سنتي، وعندنا نصف دوران الصدر او نصف يعني محيط الصدر كله ناخد النص بتاعه 28 سنتي. يعني انت الكتف بتاعك للطفل اللي عنده 5 سنين هتوقفي عند 17 سنتي سوري انا اسفة، هنا هيكون 17 سنتي، والنص الدوران هيكون 28 سنتي. في الحالة دي انت هتوقفي التزايد بتاعك. بعد كده ايه اللي انا هعمله في المرحلة اللي جاية دي؟ طالما وصلت خلاص للمقاس بتاعي مش هتزايد تاني. لو انا جيت قست دلوقتي
نص دوران الصدر وطلع اقل عندي من 21 سنتي، انا بجيب بس الزاوية دي على الزاوية دي اهي، والزاوية دي على الزاوية دي. بجيب كل زاويتين على بعضهم بالشكل ده. بالشكل ده خلاص انا دلوقتي عندي ده كم وده كم، وعندي كده الوش او الظهر طبعا زي ما انتوا حابين تخلوا ايا كان اللي مفتوح فيهم، يبقى عندي الوش والظهر كمان اهو. هبدأ اشتغل بشكل مستمر. انا دلوقتي لو عندي، رجعت لكم تاني واسفه طبعا عشان صوت القط، هو دايما بيحب يقعد معايا وانا بشتغل، بيقعد يزن لغايه ما ادخله وبعد كده يقعد بردك يزن لغايه ما اخرجه ياكل. دلوقتي احنا زي ما اتفقنا انا حطيت كل الزوايا على بعضها وطلعت الكم دوت والكم دوت، وخلاص هنزل بقى بالبلوفر بتاعي او الجاكيت بتاعي بالشكل ده لحد الطول طبعا اللي احنا حابينه، الطول بقى المناسب للطفل او للطفله اللي هنشتغل لهم الصدر المربع او البلوفر ده. وعلى فكره احنا ممكن نطبق الطريقه دي على حتى كمان بلوزه او بلوفر لاي حد كبير رجالي او حريمي، الطريقه واحده لكل الاعمار ولكل الاجناس. في المرحله دي خلاص انا كفايه كده، خلاص الفتحه بتاعتي بتاعت الظهر مش هزود عن كده. هبدأ في المرحلة اللي جاية هشتغل بشكل مستمر. احنا كنا وقفنا في حتة ان طبعا انا اسفة طبعا انتي لو جيتي قستي، انا دلوقتي كنت محتاجة 21 سنتي اللي هو نص الدوران بتاع الصدر. اتفقنا ان دوران الصدر كامل بيكون 42 سنتي، انا عايزة 21 سنتي منهم اللي هو بيكون الوش بتاعي ده. لو انا قست المقاس بتاعي طلعت الزاوية بتاعتي هنا اللي هي طول الكتف طلع 9 سنتي، وجيت اقيس تحت نص دوران الصدر طلع عندي ناقص 2 سنتي مثلا، هتصرف ازاي في ال2 سنتي دول؟ قدامي حل من الاتنين، يا اما ازود سطر كمان والزاوية بتاعتي هتكون ازيد طبعا من 9 سنتي، مش هتبان معانا طبعا في الشكل بس هيكون الكتف بتاعنا اكبر شوية، يا اما انا بوصل لغاية الزاوية بتاعتي اللي هي 9 سنتي وال2 سنتي اللي بيكونوا عندي ناقصين انا بزودهم تحت الباط. يعني ازاي بزودهم تحت الباط؟ انا في المرحله دي مش هزود حاجه تحت الباط، فبالطريقه دي لما اجي اشتغل هشتغل بالشكل دوت بشكل دائري مستمر. لكن انا لو طبعا ناقص 2 سنتي هقسم طبعا ال2 سنتي على الكتفين، يعني تحت الباط ده سنتي وتحت الباط ده سنتي، يعني السنتي مثلا بتاعي يبقى مثلا سلسلتين او 3 سلاسل، فبزود تحت كل باط بوصل مثلا للمكان دوت بعد ما بشتغل الاعمده بتاعتي، وبزود سلسلتين وبشتغل بعد كده بقيه الاعمده اللي في بقيه السطر. في الحالتين دول هما اللي احنا بنزود فيهم المقاس اللي بيكون ناقص معايا للعدد السنتيمتر طبعا اللي انا محتاجاه، يا اما زي ما اتفقنا نزود سطر كمان من التزايد، يا اما نخلي الزياده بتاعتي اللي ناقصاني هزودها بالسلاسل تحت الباط. انا دلوقتي طبعا المقاس بتاعي مظبوط، مش هزود حاجه ولا هنقص حاجه بالشكل دوت. المكان اللي انا واقفه عنده خلاص اهو في الظهر، هروح ل3 سلاسل الاولانيين هقفل فوقيهم بمنزلقه علشان خلاص بقفل الشغل بتاعي على بعضه. هرتفع 3 سلسله 1 2 3، ارتفاع غرزه العمود بلفه زي ما اتفقنا، وهبدا اشتغل على كل الاعمده اللي قدامي فوق كل عمود بلفه بعمود بلفه زيه بالظبط بدون اي تزايد زي ما احنا شايفين اهو. وحبيبتي اللي طلبت مني البلوفر لسن 3 سنوات و5 سنوات بنفس الطريقه اللي اشتغلناها هياها بالظبط هتبدأي، وزي ما قلت لك المقاسات اللي هتبدأي بيها هنشتغل بالسنتيمتر مش هنشتغل بعدد سلاسل. عدد السلاسل ده احنا اللي بنحدده حسب طبعا السنتيمتر بتاعنا اللي احنا بنوصله. بالشكل ده انا وصلت خلاص للزاويه، هشتغل في الزاويه دي عمود وهروح للزاويه التانية اشتغل فيها عمود، وهشيل الماركر او العلامه بتاعتي زي ما احنا شايفين اهو. ده تحت الباط بتاعي بتاع الكم. احنا لو طبعا محتاجين مقاس اكتر
زي ما اتفقنا لو انا ناقصني سنتي هنا وسنتي هنا، انا باجي طبعا بشتغل هنا عمود بلفه في الزاويه دي، وبشتغل سلسلتين وعمود بلفه في الزاويه التانية. ده لو انا هزود طبعا زي ما اتفقنا سنتي هنا وسنتي هنا، لكن ما زودتش يبقى زي ما احنا اشتغلنا كده، بشتغل في الزاويه دي عمود وفي الزاويه اللي بعدها عمود، وبفضل اشتغل طبعا عمود بلفه لغايه ما بوصل للزاويه التانية. بشتغل في الزاويه دي عمود، يعني بشتغل فوق الاعمده دي كلها بعمود بلفه زيهم، وفي الزاويتين بشتغل في اول زاويه عمود، وفي الزاويه اللي قصادها على طول عمود بلفه، لغايه بعد كده بشتغل عمود بلفه فوق كل الاعمده لغايه ما اوصل ل3 سلاسل الارتفاع. هكمل وهرجع لكم كده. خلاص اكون خلصت الزاويه التانية اللي هو تحت الباط التاني الكم التاني، وصلت هنا طبعا وصلت الاعمده بلفه بتاعتي لغايه ما وصلت ل3 سلاسل البدايه اللي بديت بيهم السطر او الراوند بتاعي. في ثالث سلسله ارتفاع بقفل بغرزه منزلقه بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. بدأ الشغل بتاعنا ياخد اهو. اسفه طبعا فك زي ما احنا شايفين اهو. خلاص بقى الشغل معانا بشكل مستمر. يعني انا بعد كده طول البلوفر بتاعي هيزيد. هشتغل طبعا الجزء اللي تحت دوت، هرتفع 3 سلاسل في كل سطر، وهبدأ اشتغل فوق الاعمدة كلها اللي قدامي. يعني انا برتفع 3 سلسلة في المكان دوت، واشتغل فوق كل عمود بعمود بلفة زيه لغاية ما بوصل للمكان اللي تحت الباط دوت اهو. اهو ده عمود بشتغل فوقيه عمود، وده عمود بشتغل فوقيه عمود، وبشتغل بالطريقة زي ما احنا شايفين اهو. بقى دايرة معايا بشتغل لغاية ما بوصل لبداية الراوند، بقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع في اول عمود يعتبر، وبعد كده برتفع تاني 3 سلسلة وبكمل السطر اللي بعده. برتفع طبعا لغاية ما بوصل للمكان اللي انا هعمل فيه الكمر بتاع البلوفر بتاعي. هنشتغل بغرزة البريد الامامي والخلفي، يعني غرزة البليسيه. هنوصل طبعا للارتفاع اللي احنا حابينه. هرتفع كام سطر كمان بس نشوف طول البلوفر اللي احنا حابينه، وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض الاسورة او الكمر بتاع البلوفر، وبعد كده نكمل الاكمام ونشوف هنعمل ايه. هكمل ارتفاع البلوفر بتاعي زي ما اتفقنا. هنشتغل بشكل مستمر، ولما نوصل للبداية بتاعة السطر نقفل بمنزلقة ونرتفع 3 سلاسل تاني ونكمل السطر اللي بعده، وهكذا لغاية ما نوصل لعدد الاسطر طبعا اللي احنا محتاجينها. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما اشتغلت طبعا اكتر من سطر، والارتفاع زي ما اتفقنا ده يرجع لكم. انتوا حابين تعملوا بلوفر قصير بتقللوا في الارتفاع، حابين تعملوا بلوفر طويل بتزودوا في عدد الارتفاع. في المرحلة اللي جاية من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هبدأ اشتغل الاطار الاخير او الكمر الخاص بالبلوفر. وعلى فكرة الغرزة واسعة لان الابرة تخينة والخيط كمان سميك، لكن ممكن لو حابين تعملوا الفراغات دي طبعا ما يكونش باينة فيها فتحات بتستخدموا ابرة اقل. يعني ممكن تستخدموا ابرة رقم 2 ملم مع الخيط دوت، هتبقى ضيقة جدا ومش هتديني اي فراغات زي ما احنا شايفين كده. انا بس حبيت اشتغل بالابرة دي علشان خاطر بس تكون الشغل معايا سريع وواضح بالنسبة لكم. هرتفع 3 سلسلة 1 2 3، وهبدأ في المرحلة اللي جاية اشتغل بغرزة البليسيه. ايه هي غرزة البليسيه؟ غرزة البليسيه ان انا بشتغل غرزة بريد امامي وغرزة بريد خلفي. البريد يعني غرزة العمود بلفة. هنشوف ازاي دلوقتي. بعد ما ارتفعت ال3 سلاسل بتوعي هلف الخيط على الابرة. هشتغل الاول غرزة بريد امامي. يعني ايه امامي؟ يعني انا باجي من وش الشغل كده بدخل قبل العمود زي ما احنا شايفين، وانزل من تحته وارفع العمود على الابرة واخرج من الفتحة اللي بعد العمود بلفة اللي تحت اللي قدامي. هلف الخيط بتاعي واخرج من تحته بالشكل ده. بقى معايا 3 حلقات على الابرة زي اي عمود بلفة. بلف الخيط واخرج من 2 والف الخيط واخرج من 2. ده بالنسبة للعمود بلفة او البريد الامامي. العمود بلفة الامامي او البريد الامامي. طيب اشتغلناه ازاي؟ اشتغلناه من قدام ان انا بلف الخيط على الابرة وبدخل من قبل العمود، الفراغ اللي قبل العمود برفع العمود بتاعي معايا واخرج من الفراغ اللي بعده والف الخيط واخرج وبكمل العمود بلفة بتاعي بشكل طبيعي. طيب ايه هو البريد الخلفي او العمود بلفة الخلفي؟ بلف الخيط على الابرة وبنزل من ظهر الشغل اهو
يعني احنا الاول اشتغلنا من وش الشغل اللي هو في وشي على طول. دلوقتي عشان اعمل عمود بلفة خلفي او بريد خلفي بخرج من ظهر الشغل وادخل من الفتحة اللي قبل العمود وازق العمود بتاعي لتحت بالشكل دوت، واخرج من الفراغ اللي بعده والف الخيط واخرج تاني. انا اهو هدخل من ظهر الشغل، ابرتي داخله من ورا، بدخل في الفراغ اللي قبله وازق العمود لتحت واخرج من الفراغ اللي بعده، بلف الخيط وبخرج. بقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين. يبقى انا اشتغلت واحد امامي بيبقى بارز طبعا زي ما احنا شايفين من لقدام كده، وعمود خلفي بيبقى بارز للظهر زي ما احنا شايفين كده. تاني نكرر، هيبقى واحد امامي وواحد خلفي، واحد امامي وواحد خلفي، لغايه ما بخلص السطر بتاعي كله كده، وبرتفع السطر اللي بعده بعمله كمان كده، وممكن نعمل اكتر من سطر لغايه ما نخلص الاطار او الكمر بتاعنا. تاني، واحد امامي هدخل من الامام من الوش كده في الفراغ اللي قبل العمود، هرفع العمود لفوق واخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط وبخرج من تحته بالشكل ده. بقى معايا 3 حلقات، هخرج الف الخيط واخرج من حلقتين، تاني الف الخيط واخرج من حلقتين. اللي بعده هيكون خلفي، هلف الخيط وهروح من ظهر الشغل للفراغ اللي قبل العمود اللي هشتغله اهو، ادخل انزل العمود بتاعي لتحت بالشكل ده بالابرة، اخرج من الفراغ اللي بعده، هلف الخيط وبخرج من العمود تاني اهو، بدخل من قبله ازقه لتحت، الف الخيط واخرج بالشكل دوت، واكمل العمود بلفة بتاعي بشكل طبيعي زي ما اتفقنا. تاني نكرر، الف الخيط واللي جاي ده هيكون امامي، هدخل من الامام الفراغ اللي قبل العمود، ارفع العمود بتاعي لفوق واخرج من الفراغ اللي بعده، هلف الخيط واخرج بالشكل ده من تحته، واكمل العمود بلفة بتاعي بشكل طبيعي. نلف الخيط واللي جاي هيكون خلفي، هدخل من خلف الشغل الفراغ اللي قبله، هنزل العمود بتاعي لتحت واخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج من ال3 حلقات، نلف الخيط نخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين. وهكمل طبعا السطر بتاعي كله بنفس الطريقة، هكمل وهرجع بالشكل ده. خلاص وصلت لنهاية السطر، واخر غرزة عندي هتكون انا كده عملت واحد خلفي، يبقى اللي جاي ده امامي. وفي ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي بعده نرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. نشوف العمود اللي قدامي دوت بريد امامي ولا بريد خلفي. بارز من قدام يبقى بريد امامي، يبقى هشتغل 1 بريد امامي. تاني نكرر، بدخل من الفراغ اللي قدامه طبعا من قدام اهو، بدخل من الفراغ اللي قبله بزقه لفوق واخرج من الفراغ اللي بعده واشتغل العمود بتاعي كده. الامامي اشتغلنا فوقيه بريد امامي. تاني اللي بعده بريد خلفي، طبعا هو راجع لورا اهو، بدخل من ظهر الشغل الفراغ اللي قبله، انزل العمود لتحت، اخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج واكمل العمود بتاعي بشكل طبيعي. وهكذا البريد الامامي بشتغل عليه بريد امامي اهو زي ما احنا شايفين، بدأ الشغل يبان، بيكون بارز لقدام، والبريد الخلفي بيكون بارز لورا اهو. وهكذا بكمل السطر بتاعي سطر او سطرين كمان حسب بقى الارتفاع اللي احنا حابينه من الكمر او الاطار الاخير من البلوفر. ولو حابه تسيبيه بنفس الغرزه اللي هو العمود العادي مفيش مشكله. هكمل السطر دوت وهرجع لكم نكمل الكمام مع بعض كده. بعد ما خلصت السطر بتاعي خلاص قصيت الخيط وبخرج من الابره بالشكل ده، وبعد كده طبعا بنخفي الخيط بتاعنا تحت علشان ما يكونش باين. زي ما احنا شايفين الغرزة بتاعتنا بيكون ده شكلها اهي. وطبعا زي ما اتفقنا مع ابرة ارفع من كده بتكون شكلها باين اكتر، وهي كده كمان جميلة جدا زي ما احنا شايفين. في المرحلة اللي جاية دي هنبدأ دلوقتي نعمل الاكمام بتاعتنا. هنجيب الكم بالشكل ده، وهاجي من المكان اللي هو تحت الباط، هدخل في المنتصف
هقفل طبعا الشغل بتاعي عقدة وهسحب العقدة بتاعتي دي لجوه وارتفع 3 سلسلة، 1 2 3. وبعد كده على كل غرزة عمود بلفة هشتغل عمود بلفة. انا دلوقتي اللي بيقابلني الزاوية اهي، هدخل اشتغل في الزاوية عمود، وبعد كده فوق كل عمود بلفة في حرف الفي بشتغل عمود بلفة زيه بالشكل دوت، وافضل اشتغل عمود بلفة فوق كل عمود بلفة بيقابلني لغاية طبعا ما اوصل لبداية الشغل بتاعي. هوصل للمكان ده اهو، الدوران بتاعي المكان اللي انا بدأت فيه. هقفل عند العمود اللي قبله، وبعد كده في ثالث سلسلة هقفل بمنزلقة. طبعا هكمل اللفة دي كلها لغاية ما اوصل لهنا بالعمود بلفة وهرجع لكم. كده خلصت الدوران بتاعي ووصلت للزاوية، هشتغل فوقيها عمود، وبالشكل ده خلاص ما عنديش اعمدة تانية اشتغل عليها. اروح لثالث سلسلة الارتفاع واقفل فيها بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين اهو بالشكل ده اهو الشغل بتاعي من تحت. وطبعا المكان دوت ده مكان العمود بلفة. لو حابين ان انتوا الزاوية اهي، طبعا حابين ان احنا نضيق المكان دوت ممكن اشتغل فوقيه عمود واقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده، هيكون ما عنديش اي فراغ. يا اما بقفل في المكان اللي انا بدأت فيه على طول، يا اما بزود عمود اهو وبشتغل بشكل طبيعي. بعد كده برتفع 3 سلسلة وبكمل الدوران بتاعي بقى لغاية ما بوصل للطول والارتفاع اللي انا محتاجاه من ايد البلوفر. وفي اخر سطر بعمل تناقص في اول السطر وفي نص السطر هنا. طبعا انا لما اوصل للمكان اللي هعمل فيه تناقص هرجع لكم. انا هكمل الطول اللي انا محتاجاه من الكم، وبعد كده لما اوصل للطول اللي احنا طبعا محتاجينه هقف علشان نوصل للسطر الاخير نعمل فيه تناقص. ان انا بشيل عمود في اول الشغل وبشيل عمود في نص الشغل، وبعد كده ببدأ اعمل القمر او الاطار الاخير من البلوفر. هكمل وهرجع لكم. بكده اكون وصلت خلاص للطول اللي انا محتاجاه لكم البلوفر. وطبعا الكم ارتفاعه بردك زي ما انتوا حابين، بس انا عشان يا جماعه المقاس زي ما انتوا شايفين حاجه مفيش خالص كتكوته خالص، فايه احنا مش قادرين نطول اكتر من كده. بس الارتفاع بردك زي ما اتفقت معاكم يرجع لكم. في المرحله الاخيره من الكم هرتفع 3 سلسله وهشتغل اختصار في اول غرزتين. هدخل واشتغل نص العمود الاول واخلي الحلقه الثالثه معايا على الابره، ونص العمود الثاني اهو وخدت الحلقه معايا الابره، وبعد كده سحبت ال3 حلقات مره واحده. تاني نرجع، انا ارتفعت 3 سلاسل، هلف الخيط وادخل في حرف الفي الاول عمود، الف الخيط واخرج، بقى معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين. مش هلف الخيط واخرج من الحلقه الثالثه، هسيبها معايا على الابره، هلف الخيط وادخل في العمود اللي بعده، هلف الخيط واخرج 3 حلقات. وطبعا ملناش دعوه بالحلقه الاولى اهي، هخرج من حلقتين واخلي الحلقه الثالثه معايا على الابره بالشكل ده. بقى معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم هما الثالثه. دي طريقه اختصار. كده احنا اختصرنا الاتنين الاولانيين. الطريقه التانية ان انا بشتغل سلسلتين بس وبلف الخيط بتاعي وبشتغل العمود بلفه بشكل طبيعي. فانا كده تجاهلت خلاص ال3 سلاسل ارتفاع وبشتغل الشغل بتاعي بشكل طبيعي. بس طبعا الافضل والاسهل ليكم ان احنا نشتغل ال3 سلاسل ونختصر اول 2 بالشكل ده، وبعد كده بكمل طبعا لغاية ما بوصل لنص الشغل بتاعي وبختصر كمان عمودين بنفس الطريقة. بس لغاية ما نوصل لنص الشغل. في المرحلة دي هعمل التناقص بتاعي، هاخد 2 عمود بلفة مع بعض، ادي 1 وده التاني، وناخد 3 حلقات مع بعض. هكمل طبعا بعمود بلفة لاخر السطر، وبعد كده اقفل بمنزلقة، وبعد كده ارتفع 3 سلاسل وهعمل الاطار زي ما عملت بالظبط القمر بتاع البلوفر.
بغرزة البليسيه او البريد الامامي والبريد الخلفي، وهكمل كمان الكم التاني. وكمان هوصل خيط في بداية الشغل هنا عند الرقبة، ممكن تسيبوها زي ما هي كده او ممكن تعملوها بالاطار الاخير بغرزة البليسيه، ان انا بوصل خيط وبشتغل فيها غرزة البليسيه زي ما انتم شايفين داير داير بنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها القمر او هشتغل بيها الاكمام. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص خلصت الاكمام بتاعتي واشتغلت الرقبة كمان بغرزة البليسيه زي ما احنا عملنا الاطار الاخير من الاكمام والبلوفر بتاعي. معلومة بس حابة ان انا اضيفها، لما باجي اشتغل على الرقبة زي ما احنا شايفين انا طبعا بوصل الخيط بتاعي في بداية الشغل هنا وبشتغل على الاعمدة بتاعتي بنفس الطريقة تحت اللي اشتغلناها بغرزة البليسيه، بريد امامي وبريد خلفي، بريد امامي وبريد خلفي، لغاية ما بوصل للزاوية. لو لاحظنا ان الزاوية هنلاقي فيها 2 عمود بلفة. هل يا ترى يا رندا هتشتغلي الاساس ان انت تخلي كل عمود بلفة فيهم تعتبريه غرزة مستقلة وتشتغلي واحد امامي وواحد خلفي، ولا هتعتبريهم هما الاتنين بغرزة واحدة وتشتغليها على انها غرزة واحدة؟ ايوه هشتغلها على انها غرزة واحدة، لان انا لو اشتغلتها على ان هي غرزتين هتديني من فوق وسع ومش هتكون مظبوطة وهتترهل معايا الرقبة ومش هتكون مظبوطة وشكلها حلو. فعشان كده بقول لكم لما نيجي نوصل للزاوية، لو مكان الزاوية هيكون عمود بريد امامي هدخل من قبل العمودين وارفع العمودين معايا على الابرة واشتغلهم بعمود بريد امامي واحد، ولو بريد خلفي هدخل من قبليهم وهنزلهم هما الاتنين وهخرج من الفراغ اللي بعدهم وهشتغلهم على انهم عمود بريد خلفي واحد، مش هشتغل كل واحد فيهم لوحده، يعني الاتنين هيكونوا مع بعض اعتبرهم عمود واحد. وبكمل طبعا في كل الزوايا بشتغلها بنفس الطريقة دي، بكمل لغاية ما بوصل للطرف التاني من الرقبة. في المكان دوت طبعا انا بقف وبرتفع سلسلة، ما بقصش الخيط بتاعي، ببدأ اشتغل على الاعمدة بتاعتي بالطول دي، بشتغل عليها غرزة حشو على كل عمود بلفة، بشتغل 3 غرزة حشو، لان انتوا عارفين ان ارتفاع غرزة العمود بلفة زي ما احنا شايفينها بتكون 3 سلاسل، فبالتالي بشتغل على كل سلسلة غرزة حشو واحدة، فعشان كده العمود معايا بالطول كده بياخد 3 غرزة حشو لغاية ما بوصل للاتجاه دوت. بخلص هنا وبتجه للاتجاه التاني على طول، ما بشتغلش في النص هنا حاجة. بكمل طبعا 3 غرزة حشو على كل عمود بيقابلني لغاية ما بوصل للنهاية، بقص الخيط بتاعي وبقفل الشغل بتاعي وبخفي الخيوط الزيادة تحت الغرز او السلاسل، علشان طبعا لما نيجي نركب الزراير تكون الشكل متناسق وجميل وشكله حلو. ده كده النهاردة احنا شرحنا مع بعض طريقة عمل الشكل المربع بأكتر من طريقة، وقلنا امتى نتوقف عن التزايد، وعرفنا طبعا المقاسات الخاصة بأكتر من مقاس. اختي حبيبتي اللي كانت طالبة مني البلوفرات، اتمنى يا رب النهاردة الحلقة تنول اعجابك وتنول اعجابكم جميعا. الفيديو دوت احنا ممكن نخلي البلوفر بتاعنا سادة زي ما هو كده، وممكن نشتغل له بعض الاشكال. يعني مثلا انا لو حبيت اعمل شكل ميكي هشتغل شكل بيضاوي بالشكل ده زي ما احنا شايفين، وفي فيديو انا عملته معاكم قبل كده للشكل البيضاوي، والعين كمان بتكون بشكل بيضاوي بالشكل ده. طبعا بنلزقهم او بنخيطهم بالخيط والابرة طبعا اللي يريحكم. والنوز او المناخير بتاعتنا بتكون دايرة، لو بنوتة بقى هندلعها ونعمل لها فيونكة، نعمل لها وردة بالشكل دوت. وممكن نعمل شكل فيل، شكل دب، شكل كات القطة، شكل كاب كيكس، اي حاجة، شكل عصفورة، يعني اي حاجة احنا ممكن نحب نشكل بيها او نزين بيها ملابس اطفالنا او البلوفرات بتاعتنا ممكن نعملها. ولو حابين كمان ان انا اعمل معاكم حلقة فيها اشكال حلوة للاطفال لتزيين ملابس الاطفال، اطلبوها مني، انا طبعا طلباتكم على راسي. وحبيبة قلبي كمان ان شاء الله في حلقة تانية هعمل لك الجاكيت بتاع الاطفال وهقولك ازاي تعمليه لاكتر من سن، سواء 3 أو 5 أو اكتر، ان شاء الله هعمله لكم باذن الله، وطلباتكم كلها على راسي. اتمنى يا رب النهارده الحلقه بتاعتي تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.